السلام عليكم ورحمة الله. إخوان والأخوات والسادة والسيدات وأصحاب المعالي والسعادة، جولة استكشافية ديالنا استطلاعية نبداوها بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. هاد النقطة هادي هي شارع علال بن عبد الله. الشارع يا اخواني كيعرفوا إعادة الهيكل والتوسعة. كما كتلاحظوا ال réseau ديال القديم راه باقي محطوط هنا، هنا الماء تفرع عليهم. قادوس ديال الماء الحلو تفرع عليهم، هما جاو يشدوه. إذا كما كتلاحظوا يا اخوان أشغال مستمرة في هذا الشارع هذا اللي هو شارع علال بن عبد الله. أصحاب الإنارة، أصحاب ريضان، وأصحاب الطريق. جميل جميل. صافي راه جابوا البوطوات باش غيحطوهم هنا. الماء الحلو تفرع عليهم، قادوس ديال الماء الحلو تفرع. دائما تيوقع هذا المشكل هذا، دائما كيوقع كيتفرع عليهم شي قادوس. جميل جميل. اشغال غادا الاخوان. درنا واحد الدورة هنا على هذا الشارع هذا ذهابا وايابا. دابا غنمشي نشوف القنطرة، نمشي نشوف القنطرة ديال علال بن عبد الله فين وصلات. تبارك الله الشارع هذا اللي تصاوب ولا زوين. عقلتو كي كان هذا الشارع هذا كان مهمش ومهمل، كان حالته. ودابا تبارك الله كي ولا هذا راه باقا كاع ما تسالت الاشغال النهائية finition، باقا ما دات ليه الطبقة الاخرانية. بلاتي كمل وتشوف. شوفوا القنطرة الاخوان، شوفوا فين وصلات. القنطرة صافي كيبان لي راه كملوها حتى العيد، مور العيد ان شاء الله غادي تكمل. مور العيد، عيد فطر. لأن صافي دابا كيبان لي توقفات، كاين شي bricolات تما كيقضيوهم. هذاك الحديد اللي فوق راه يخليوه هكاك حتى يحطوا داك البودرات باش يلصقوهم مع هذاك الحديد. داك البودرات غادي يلصقوهم مع داك الحديد اللي الفوق بالبيطون. هانتوما كما كتشوفوا. داك الحديد اللي هنا غادي يجيبوا داك البيطون، دابا نوريه لكم، غادي يحطوه من الفوق، عاد يديروا عليه البيطون. غادي يجيبوا البودرات غادي يحطوهم تماك وعاد يديروا عليه البيطون باش يتلصق، يتسودا معاه. جميل جميل. ها هو البيطون، ديك البودرات هما هادو. هاد البودرات غادي يهزوهم اسيدي وغادي يحطوهم في ديك البلاصة، هذيك البلاصة ديال الحديد فين كان العريان اللي باقي ما داروا ليه البيطون، تما غادي يحطوه ان شاء الله باش غادي يسوديو معاه. جميل جميل، الله يسخر لهم الامور. اذا شفتوا معنا يا اخوان شارع علال بن عبد الله، القنطرة اش غادية فين وصلات الى هنا. اترككم في فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم.